عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حلقة جديدة من مع معتز الأربعاء 9 يونيو 2021. قصص وحكايات بعضها أليم وبعضها كويس في حلقة الليلة. من مصر تصريحات النهاردة من المطرب المعروف إيمان البحر درويش نقيب الموسيقيين السابق عن سد النهضة. حقيقة تصريحات قوية وداخل جدل عنيف. عندنا أيضا متابعة لما يحدث في فرنسا وحديث ماكرون عن الديمقراطية بعد تلقيه الصفعة بالأمس. تطورات الحادث الإرهابي اللي حصل في كندا ضد المسلمين. معنا أيضا في هذه الليلة تحقيق مهم عملاه CNN عن الإيجور اللي بيتم تسليمهم. الكويت وصدام بين البرلمان الكويتي والحكومة. محطات متنوعة في حلقة الليلة. خلونا نبدأ من مصر وما يحدث فيها. بالأمس حدثت حضرتك أنه لا حديث في مصر تلك الأيام عن ذكرى تنصيب قائد الانقلاب اللي باع الأرض والحاضر والماضي ورهن المستقبل وقال لك الأجيال الجديدة هتدفع. لا حديث في مصر إلا على إنجازات قائد الانقلاب. امبارح من تلك إنجازات مصر كان فيها إنجاز مهم جدا أعلنه المتحدث الرسمي باسم الحكومة. تعذيب توك توك حاول يدخل مدينة الشروق. الموضوع ما فيهوش اي تهريج، موضوع حقيقي. ما تحاولش عشان ده اللي هيحصل مع اي توك توك يقرب من مدينه الشروق. رئيس جهاز الشروق اتفرج على المصير النهائي للتوك توك الوحيد المتحفظ عليه بالمدينه اثناء نقله وايداعه بمخازن الجهاز. دي صور للتوك توك اللي اتعلق من قفاه تعذيبا له على الغلطه الشنيعه انه دخل مدينه الشروق. رئيس الحي واعوانه ورجال من الامن ولفيف من المواطنين الشرفاء يشرفوا على تعذيب التوك توك. حتى التوك توك عذبوه وعلقوه من قفاه. كيف تجرأ هذا التوك توك على دخول مدينة الشروق؟ خبر مهم وإنجاز بينضم لسلسلة الإنجازات بتتكلم عنه كل الصحف في مصر وحتى اللي بره مصر. العبرية قالت لك التوك توك ده حاول يتسلل لمدينة الشروق. اقص عليه اقص. يتسلل الفسل يتسلل الفسل لمدينة الشروق. لا ما يصحش ابدا. العبرية مهتمية بالتوك توك اللي كان بيتسلل لمدينة الشروق. الحمد لله تم احباط محاولة تسلل التوك توك واصبح عبرة. ده انجاز مهم الحقيقة. في انجاز مهم برضو محدش مش عارف اقوله ازاي، يعني مش عارف اجيبها لكم ازاي. انت عارف الشاحنات اللي كانت رايحة غزة تدي مساعدات وعليها صورة السيسي من فوق ومن تحت ومن قدام ومن الشمال ومن المقدمة ومن الخلفية، تم العثور على واحدة منها في الرياض. هنا بقى ايه؟ يعني ازاي هنا في الرياض؟ رياض السيارة دي بتسوي ايه هنا؟ يعني صورة السيسي عربية تبع مصر، فايه بنسويها هنا؟ بتعمل ايه هنا يعني؟ ده في الرياض هنا. اللي جابها هنا طيب؟ اللي جاب مساعدات غزة الرياض؟ هي غزة جت الرياض؟ أنا أعتقد إن الشاحنة اللي عليها صورة السيسي وهديته لشعب غزة أعتقد إنها محتاجة تتعلق زي التوك توك عشان ما تروحش كده ولا كده. خطأ كبير جدا أخطأته الشاحنة، وأعتقد إن بعد الفيديو ده لازم تتعلق. إيه اللي وداها الرياض؟ دي كانت في غزة. أنت عارف في مصر ما يعرفوش إلا اللي يغلط يتعلق ويتحبس. بعيدا عن الكوميديا، الشاحنه دي توريك انه كان واخدين واضح كده
في تقديرنا المتواضع ان هم كانوا واخدين الشاحنات فرض يد، زي ما كان المخبرين بياخدوا الميكروباصات كده يعملوا بيها مهمات، فكانوا واخدين الشاحنات دي من ناس وحاطين عليها الصور، والراجل قال لك ايه، لا ما لحقش يشيل الصور اللي كان باعت زي الشركات اللي قالوا لهم هتروحوا تشتغلوا في رفح وبعدين لقوا نفسهم في غزه. كله بالجزمه في البلد دي، كله بالجزمه. فالمهم الراجل ده كان برضو متاخده منه الشاحنات بالجزمه، فواضح انه بعديها لا ما لحقش يشيل البتاع الصور والحاجات دي، لان قال لك هتسلك برضو في الرياض. الرياض برضو حبيبه قائد الانقلاب. واحنا بنتكلم عن العقاب، كان في ضريبه حصلت على بتوع الدليفري في مصر. والله على السريع كده قلت ايه، بدل ما اخلك ده وضع مصر يا جماعه، ده اللي بيناقش في مصر، اللي النهارده بتعلن هي والسودان ان المفاوضات فشلت اللي تحت رعايه الاتحاد الافريقي. يعني ده الحديث اللي في مصر، بعيدا عن حديث الفن والفنانات ومن لبس ومن اتطلق ومن خلع كده، ده الحديث اللي في مصر. توقعات بزياده رسوم الدليفري بعد اخضاع توصيل الطلبات لضريبه 14%. ليه؟ هو كان لسه ما حطوش ضريبه قيمه مضافه عليه، ازاي كانت فلته منهم دي؟ كان السيسي كان قابل من فتره قصيره بالصدفه، يعني في اللقطات اللي بتبقى بالصدفه دي والمقابلات اللي بتبقى بالصدفه مع ابناء الشعب، كان قابل راكب موتوسيكل بتاع دليفري. مهم ان الراجل قال له انه بيكسب كام من تلك الشغلانه. بتشتغل ايه؟ بشتغل دليفري. دليفري. ساكن فين؟ ساكن في 4 ونص. تكسب كام في اليوم؟ الساعة ب 10 جنيه ونص الخدمة فقط. احط عليك ضريبه. كان مهتم جدا يعرف الراجل ده بيكسب كام عشان يقسمه في لقمته. يعني اشرح لي اكتر، اشرح لي. الساعة ب 10 جنيه ونص الخدمة فقط. يعني باخد نص الخدمة، لو مثلا الموزة ب 6 جنيه اخد 3 جنيه. لو مشوار ب 10 اخد 5. الموتوسيكل ده ولا الموتوسيكل عندي؟ لا الموتوسيكل ده. موتوسيكل كده؟ موتوسيكل. كانت مقابله فجائيه مش مخطط ليها، لكن الحمد لله انت عارف الحاجات اللي بتتعمل بنيه صافيه، فربنا اثمر عنها ضريبه جديده ب 14% على طلبات الدليفري. في حد ينفع يكسب في مصر ويكسب حاجه ومصر ما تقسموش ويعيش طبيعي كده؟ ده لا عاش ولا كان، لا عاش ولا كان. ولو مشوار بعيد مثلا ب 20 انا اخد 10 وهم 10. عايز حاجة؟ عايز فلوس؟ لا يا راجل ما تكسبش، عايز فلوس؟ قال له عايز فلوس. قال له انا عايز فلوس. شوف حد يدينا. الحمد لله تم معاقبة بتوع الدليفري في مصر على الاموال الطائلة اللي بيحصلوا عليها، وقال لك ما ينفعش السبوبة دي تروح من ايدينا. طبعا ضريبة 14% نسبة كبيرة جدا من الناس هيقول لك ما كل ده هيقلل في نسبة التيبس ورسوم الدليفري اللي كان بيحصل عليها هؤلاء البسطاء. ما بدفع 14%، كله لازم يتعاقب. كله لازم ننحت منه حاجة. دي اطلالة سريعة كده بننط على الانجازات، لا مؤاخذة انجاز. وانت بتتكلم على الانجازات الوهمية دي في بلد اللقطة، كان في انجاز تم الاعلان عنه وهو تأسيس مدينة اثاث بتكلفة تعدت 3 مليار ونص. مدينة الأثاث، الرئيس يفتتح مدينة الأثاث بدمياط بتكلفة 3 وأكثر من 3 ونص، 3 مليار و625 مليون جنيه في حصاد 2019. طبعا دي كانت لقطة، فاكر شايف فين 29 ديسمبر؟ كل الحكايه فاكر انت مدينه الاساس دي اللي 3 مليار ونص لقطات. ولو تتذكر ساعتها قلت لك ان الحكايه مش انك تنشئ مدينه ولا تعمل حاجه لقطه كده، لا. دمياط مدينه يشار لها بالبنان في العالم كله لجودتها في صناعه الاثاث. كل الحكاية إن قرارك يبقى نابع من الأرض بعد مناقشة مجتمعية
ومتابعه للي بيحصل، تشوف ايه مشاكل الناس بجد، ومجلس الشعب والهيئات المجتمعيه التابع ده، عشان تعرف ازاي تطور هذا الاداء. مش فجاه كده طك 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 طك. ده في 2019 ديسمبر 2019، يعني عدت سنه ونص، صح؟ اكتر من سنه ونص، صح؟ سمعك دلوقتي دمياط فيها ايه؟ الناس بتحكي بعد السنه ونص تبعات انشاء تلك المدينه. هرجع لك ليها تاني. واحنا بنتكلم على انجازات، ارجع لك للحته دي مهمه تاني، ما حدش يتوه مني، بتاع دمياط دي. كان في انجاز مهم وهو تضييع الميه. حق الشعب في الميه ده وذهابه لمهب الريح واحد من ابرز انجازات هذا الشيء، مع كل اسف شديد. اتفاقيه التفريط واحده من احقر واسوأ الاوراق اللي اتمضت في تاريخ تلك البلاد. النهارده بيعلن عن فشل جديد في مفاوضات سد النهضه، ده اللي اعلنته الخارجيه المصريه. بيان مشترك صادر عن اجتماع وزراء الخارجيه، قام وفد بضم الشيخ مسلم مكثف ومتابعه وديه وحسن براءه وما اعرفش ايه، بعد ان وصلت المفاوضات التي يرعاها الاتحاد الافريقي الى طريق مسدود بسبب التعنت الاثيوبي. يعوض عليك ربنا. بيان مشترك، وقد اعرب وزراء الخارجيه في مصر والسودان عن بالغ القلق مالهم قلبوا على بان كي مون كده او كوفي عنان، ازاء الاثار والاضرار المحتمله لملء وتشغيل سد النهضه بشكل احادي وبدون اتفاق ملزم ينظم هذا السد الضخم ومصالحه. واكدوا على اهميه تضافر الجهود الدوليه استغاثه بقى للعالم من اجل الوصول لتسويه الازمه تراعي مصالح الدول الثلاث، قصدك الاربعه، بطلوا كذب. هذه الكارثه تعني، او هذا السد معني به 4 دول وليسوا 3. شاطر، مصر والسودان واثيوبيا ومين؟ واسرائيل. اسرائيل المزعوم. وقد تطرقت العلاقات الثنائيه وكذا رسوم لا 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 لا. سد النهضه طبعا من المحرمات في مصر حد يتكلم عنه. تعذب توك توك، تسرق شاحنه، تعمل مدينه، كل حاجه ما فيش من دي. من كام يوم اكيد حضراتكم تابعتم وجبناها لك في ملخص الاخبار، القبض على دبلوماسي اتكلم عن موضوع سد النهضه. سفير اسمه يحيى نجم كان في فنزويلا، سفير مصر في فنزويلا، قبضوا عليه عشان كتب بوست بيتكلم فيه عن تلك الكارثه، واتجدد له وخد طريقه بقى، ربنا يستر عليه هو واللي زيه. النهارده ايمان البحر درويش، حفيد سيد درويش، مطرب المعروف ونقيب الموسيقيين السابق، حقيقه واضح كده انه فاض بيه وخرج عن صمته نتيجه تلك الجريمه البشعه اللي بتجري في مصر في صمت مطبق. ايمان البحر فاض بيه وكتب كده. اي حمار هيفهم ايه من الخبر ده؟ ايمان البحر درويش: قرأت خبر عن تكليف السيسي للحكومة بتحلية مية البحر بعد المناورات وحماة النيل والهجص اللي بيضحكوا بيه على الناس. لما اي حمار يقرأ خبر زي ده هيفهم ايه؟ هيفهم ايه؟ اقول لي انت. المشكلة الكبرى هيفهم ايه؟ يفهم ان باي باي احنا بنستعد لما بعد سد اثيوبيا وما بعد شرب اسرائيل. المشكلة الكبرى في الاتفاقية اللي وقع عليها السيسي، والتي كما يقولون لا تضمن لمصر كوباية مية مش حصة المية. فإذا لم يتم إلغاء هذه الاتفاقية من خلال البرلمان قانونا فانتظروا المصائب بالجملة، ولا تصدقوا كل الهجص اللي بينشروا إعلام العار إذا كان رئيس الجمهورية نفسه يقوم بما يجعل تهديداته لأثيوبيا في حكم العدم. وهذا قول الحق إن لم تجدوا من يقوله لكم. وهذا قول الحق إن لم تجدوا من يقوله لكم. وبنزعم أن قول الحق ده قلناه لكم بكل الأشكال وبكل اللغات. إيمان البحر درويش كتب البوست ده اللي هو
اي بني ادم طبيعي لازم يشعر بحاجه فوق القلق بكتير جدا لما الموضوع يخص نهر النيل، خصوصا لما البني ادم الطبيعي ده يكون مواطن مصري وفاهم طبيعه البلد دي وفاهم موضوع هبه ووضع هبه وسلسلها ونسب هبه. ضرب مدفعي غير مسبوق بعد هذا البوست. كله بقى كله بص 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 بص, بص كله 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 كنت بعتوا لي زمايلي قبل الهوا كده، بدات اللجان الالكترونيه ما كناش لحقنا نحطها في الحلقه، ان احنا اخوات من الرضاعه انا وايمان البحر. يعني اكيد عشان طبعا ناس زي كده مش فاهمين عبقريه وبتاع القاتل اللي بيحكم مصر بالدبابه. ده بص بيرد فيه على واحد من ولي السيسي، قال له انت كده بتهاجم القياده السياسيه. طب وايه لما يهاجم القياده السياسيه؟ يعني كفر لما يهاجم القياده السياسيه؟ استاذ ايمان حضرتك قامه وقيمه، ولكن بوست سد النهضه كان غير موفق ويحمل كل ملامح التخوين والاستهانه بقياده مصر وبشعبها الذي لن يسمع اطلاقا باي تفريط في النيل. انا لا انطق الا بالحق يا طلعت، ولا انتظر رضا احد الا رضا ربي تبارك وتعالى. واين تهديداته بضرب السد وهو في الاصل لن يفعل، والا ما كلف الحكومه بتلك المشاريع لتحليه مياه البحر. الا تعلم ان شرف الرجل هو الكلمه يا حسام؟ تفريط ايه يا عم؟ الناس بتمسح بمصر الارض وانت بتقول لي تفريط؟ الناس بتمسح بمصر الارض وانت بتقول لي تفريط؟ ولادك باعوك يا مصر. ايمان البحر درويش، ما انتش وحيده مدام على الارض ناس. يا نهر ما عرفش الجفاف اطمني مفطوم انا باللقمه حاف، دي واحده من اغنياته اللي كان تغنى بيها قبل كده. علمني جوع الفطام، انا اللي عشمان في الغموس لازم يغوص في النار ويشبع من الالم. ايمان البحر درويش اتعملت عليه حمله شعواء من اللجان الالكترونيه. ايمان وجه لها تلك الرساله: الغباء حتى في العداء. من المعروف للعامه والخاصه ان الغيبه ذكرك اخاك بما يكره، وان صح ما فيه فما بالكم بالكذب والبهتان. هذه الهجمه من ولاد الشر اللي هم مواطنين الشرفاء مش الخير طبعا، تغمرني بالحسنات، لقول الامام الشافعي: لو كنت مغتابا لاحد لاغتبت امي لانها احق الناس بحسناتي. هنيئا لي بتلك النعم الوفيره ولله الحمد وبكل تلك الحسنات ان كانت لهم حسنات اساسا، ولكني اضمن لهم الكثير من السيئات ان فنيت حسناتهم. ان فنيت قال لك ايه؟ ما هم ما عندهمش حسنات اخد منها، ده كلامه يعني. فربنا باذن الله هياخد من سيئاتي يحط على سيئاتهم، ربنا هياخد من سيئاتي يحط على سيئاتهم. ولا تنسوا قول الحق تبارك وتعالى: الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. صدق الله العظيم. واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم، فلا اقول لكم الا حسبي الله ونعم الوكيل. ايمان البحر درويش. ايمان البحر درويش حفيد سيد درويش اللي لحن النشيد الوطني بلادي بلادي. اللي لحن النشيد الوطني بلادي بلادي. مجرد الاختلاف اصبح زنديق. وباختلاف في ايه؟ في امر لا يختلف عليه اتنين، اللي هو واحده من اكبر الخيانات اللي اتعملت في تاريخ مصر. فرد عليهم وقال لهم مفيش سكوت، ونشر فيديو ليه في ميدان التحرير في ثورة يناير. انتوا عايزين معونة؟ شوفوا سيد درويش على ايه؟ صفر يا وابو ربط عندك، نزلني في البلد، بلا امريكا كمان، بلا امريكا ده
شي احسن من بلدي، دي المركب اللي بتجيب احسن من اللي بتودي يا اسطى ده شندي يا سلمى يا سلمى، رحنا وجينا بسلامة يا سلمى يا سلامة. علي صوتك لسه بدري، الكلام بيشق صدري، علي ما تلجلك ورافق. ده ايمان البحر درويش زعلهم الفيديو ده رد بقوة على لجان النظام اللي النهاردة نزعت عنه الوطنية والجنسية والإنسانية، عشان قال الكلمتين اللي بحق سد النهضة، كلمتين اللي هم جزء من حقيقة ما جرى في هذا المشهد واللي قلناهم من 5 سنين. إلى لجان وعصابات السوشيال ميديا، لو جبتوا قدكم مليون مرة ما هتقدروا تخلوني أتنازل عن قول الحق حتى ينتقم الله منكم ومن اللي مشغلينكم. وأنا لحد دلوقتي مؤدب يا أولاد الشر مش الخير، لأن قلة الأدب سهلة، وأنا من اسكندرية يعني الأحباب، ودي رسالة للي مشغلينكم. يا مصر لو على الموت أنا مت 100 مرة. إيه يعني لما أموت لأجلك كمان مرة؟ يا مصر لو على الموت أنا مت 100 مرة. إيه يعني لما أموت لأجلك كمان مرة؟ مين اللي يستاهل غير انت يا بلادي؟ الصعب والساهل بقوا عندي شيء عادي. أنا مستعد للموت يا أولاد الشر مش الخير. وهتتفرجوا على قلة الأدب بجد. إيمان البحر درويش. يا أولاد الأحبة، يا أولاد الأحبة، يا أولاد، أنا كنتش عارف أقراها، كان عيني مزغللة شوية، فقالوا لي الحمد لله يا أولاد الأحبة، الحمد لله الأحبة إن هم لحقوني. يا أولاد حلوة، يا أولاد الأحبة دي، تصدق نحتها جديدة. كنت فاكر يعني شوف لما تعيش برضه تخيل انك جبت مثلا لما قلنا استبدلنا فأولاد الأحبة دي حلوة جدا، حلوة جدا، حلوة جدا. هقلبها في دماغي. أولاد الأحبة. الهجوم يقف على السيسي واللجان اللي مشغلها مخابرات السيسي. ده كمان الهجوم كان على المنافقين. الثبات على قول الحق مهما كانت النتائج. ربنا يثبتك يا إيمان، ربنا يثبتك يا رب، ربنا يثبتك بجد. يعني اعلموا أن لا شر في شر بعده الجنة، ولا خير في خير بعده النار. فأنا لم أنطق إلا بالحق الذي يعرفه الكثيرون ولا ينطقون به. واخد بالك انت؟ دي قلت لك ان ثمن الحقيقة غالي. أنا لم أنطق إلا بالحق الذي يعرفه الكثيرون ولا ينطقون به، ومن المؤكد ليس لي أي هدف سوى مكانة وطني وما وصلنا إليه من حال يرثى له. وقول الحق هو أفضل الجهاد عند الله، وأكثر الناس للحق كارهون. قلت لك إن أكثر الناس لم تأتي في كتاب الله إلا على كل شيء سيء. بيقولوا لي دلوقتي إنه حالا نشأت إديه من أفضل الأحبة اللي كان اللي بيرسل لهم الرسائل، اللي بيقول له بيتهموا بإيه؟ بيتهموا إنه خاين لمصر وخاين لمصر وخاين للجيش. أصل في حاجتين في مصر، في مصر وفي الجيش، يعني تبقى خاين للاتنين أنت، مصر والجيش، مصر والجيش. وفاشل فنيا، بيقولوا أنت فاشل فنيا. معلش عشان هي بس على الهوا، يعني دي بس عشان بخصوص إيمان البحر درويش، دي اللي قاعد يخطرف بقاله كام يوم، عنده أزمة كبيرة جدا جدا جدا. ما علينا، المهم مش ما نخلينا بتاع. وقول الحق هو أفضل الجهاد عند الله، وأكثر الناس للحق كارهون. فأنا لا أهتم بأقوالكم يا أحقر خلق الله يا منافقين. ولو كنت مغتابا لأحد لاغتبت أمي لأنها حق الناس بحسناتي. فالحمد لله على نعمته التي غمرني بها لهذه الغيبة والبهتان بما ينشرونه عني من أكاذيب، تعليقا على كل ما قلت من حق يشهد به الله، وكفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
وأقول لكم يا أحقر خلق الله، بصوا يا جماعة الجملة دي، لأنكم تعلمون جيدا أن ما أقوله هو الحق، هي صفحتكم فاملؤوها بما شئتم، وأدعو الله أن يثبتني على قول الحق حتى ألقاه وهو راض عني بإذن الله، وتكونوا في الدرك الأسفل من النار كما وعد الله المنافقين منكم وإن وعد الله حق. إيمان البحر درويش اهو لسه اديه من شويه، اديه يرد عمان جريمه وخيانه للجيش، وانت ولا اخوان ولا اخوات وفشلت في الفن، سلطوا عليه احقر السنتهم. الباز اركن على جنب، عايش خارج الزمن. سيبنا لكم الزمن يا باز انت واخواتك، سيبنا لكم الزمن. قال له انت فاكر احنا ايه شغلتنا ايه؟ هنقلب الحق باطل، فاكرين الباز. ايمان كمان وجه خطابه للظالمين: كيد الله المتين من خير الماكرين، يتخيل الظالمون دائما انهم الاذكى. هو بيتكلم على الطغاة، بيتكلم على الطغاة، ولا يدرون ان الله يملي لهم ويجعلهم يختارون بانفسهم القرارات التي تعجل بنهايتهم، وهم لا يعلمون ان الناصية التي يصدر منها القرار في مقدمة الجبهة بيد الله عز وجل. حلوة قوي الجملة دي. وهم لا يعلمون أن الناصية التي يصدر منها القرار في مقدمة الجبهة بيد الله عز وجل. اللهم إني عبد من عبادك كما أخبرنا الصادق الأمين صلوات ربي وسلامه عليه، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك. اللهم نسألك أن تعجل بنهاية الظالمين فقد طفح الكيل، ورغم آياتك العظيمة لم يرجعوا عن ظلمهم. اللهم اجعلهم عبرة للعالمين، وأرنا فيهم عجائب وعظائم قدرتك، إنك على ما تشاء قدير يا عزيز يا جبار يا واحد يا قهار. الظالمين، الدعاء على الظالمين دي على المطلق خلت محمد جبريل ما يخطبش في مصر، ويمنعوا عنه القنوات الأخرى، وأي شركات إنتاج عربية بتتعاون معاه قفلوا عليه كل الأبواب، ما سماش حد. دعاء الظالمين في مصر شيء خطير جدا جدا، لأن لا ظلم في مصر، لأن في ظالم ظلوم جهول بياخد كل دعوة على إنها عليه، وهي عليه فعلا، هي عليه، هو ما غلطش. إمام البحر درويش خرج عن شعوره تماما نتيجة انه قال كلمتين حق ما يقصدش بيهم اي حاجة، ولا هو تبع اي حد، كلمتين حق مصر كلها عارفاه، ال100 مليون عارفينهم. فلقى هذا السيل من البداءات والهجوم، كلام بقى حقير جدا وطعن في كل حاجة اتعملت معاه في الساعات السويعات القليلة الماضية. ونعلم ان الله قد احاط بكل شيء علما، لاننا لا نشك الكاف والنون دي استكمال دعائه على الظالمين. ده استكمال دعائه على الظالمين. ده إيمان البحر درويش تحدث عن اللجان والظالمين والمنافقين. واضح كده ان من كتر التعريض اللي بيشوفوا إيمان البحر يعني فاض بيه، تعريض اخرجه عن شعوره. موضوع السد خلاه يعني انا بقول لك بالله عليك كم مره قلت لحضرتك انا في حاله ذهول، ازاي الشعب صامت، ازاي الشعب اهم النيل ده ساب بصماته الايجابيه والسلبيه علينا، لكنه جزء من حياتنا واحنا جزء منه. ازاي مشهد النيل ومشهد الاكاذيب وكسب الوقت الاثيوبيا عشان تخلص السد بكل الطرق، واحنا ومصلحه واحلف ويلا واحنا ضيعناكم والسيسي حلها وبتاع، كل الاكاذيب دي كل ده كان تمن ايه؟ كل ده تمن ايه؟ تمن حاجتين: ان السيسي يقعد في الكرسي والاثيوبيا تشيل الايقاف من مصر بعد الانقلاب من الاتحاد الافريقي، وان يبقى الرضا الكامل لاسرائيل اللي سندت هذا الانقلاب عشان تشرب بعد كده فتساند السيسي. كل ده تمن ان السيسي يحكم مصر. ولو الشعب خرج عن بجد
مش هيبقى أحن عليه من عبد الناصر سنة 68. كل الحكاية إن موضوع السد خلى الإمام البحر درويش يخرج عن شعوره. تلك هي كل الحكاية. هذه كل الحكاية. هذه هي كل الحكاية. ما قالش أي حاجة. الطاعة والولاء قبل العلم والكفاءة، واحدة من كوارث مصر. واحدة من كوارث مصر الحقيقية. الطاعة والولاء، أهل الثقة قبل أهل الكفاءة. ها؟ أهل الثقة قبل أهل الكفاءة. دي حكاية مصر امبارح والنهاردة وكل يوم. أهل الثقة قبل أهل الكفاءة. أسباب انهيار مصر العظيمة دائما. صدقت والله يا إيمان. أكره واكره واكره بس أحب، اكره واكره واكره بس أحب النيل. وحب مصر اللي فيها مبادئ الدنيا دي. مصر في الجغرافيا ماليها مثيل، وعمرها في التاريخ ما كانت التانية. طبعا كلكم هتخافوا تعلقوا انكم تحولتم لأجبن خلق الله. ألا تخجلون من أنفسكم؟ ألا تخجلون من أنفسكم؟ كلكم هتخافوا تعلقوا على كلامي لأنكم أجبن خلق الله. ألا تخافون من أنفسكم؟ هكذا خاطبهم إمام البحر درويش. أنقل لكم بعض ما كتبه الدكتور مصطفى محمود رحمة الله عليه في كتابه الإسلام السياسي. تسلم الرئيس جمال عبد الناصر مصر واسمها مملكة مصر والسودان، ويقع قطاع غزة تحت إدارتها، وسلمها لمن بعده من غير السودان ومن غير غزة ومن غير تلت مصر سينا. بطل ولا حاجة، عليه من الله ما يستحق. كان يحارب في الكونغو واليمن ويرفع رايات القومية والاشتراكية في كل مكان من المحيط الأطلسي إلى الخليج الفارسي، وكان يهتف مخاطبا كل مواطن مصري: ارفع رأسك يا أخي. فقد مضى عهد الاستعباد. فاكر عبد الناصر في خطبة لما عمل تمثيلية المنشية يقول لهم: أنا اللي علمتكم الكرامة. ابن امبارح هو اللي علم شعب مصر الكرامة. ولكن المواطن المسكين والمخدوع لم يكن ليستطيع أن يرفع رأسه. إمام البحر درويش ناقل كلام من كتاب دكتور مصطفى محمود الله يرحمه بتاع الإسلام السياسي. لكن المواطن المسكين والمخدوع لم يكن ليستطيع أن يرفع رأسه من طفح المجاري ومن كرباج المخابرات ومن خوف المعتقلات ومن سيف الرقابة ومن عيون المباحث. وساد مناخ لا يزدهر فيه إلا كل منافق وأفاق. ما أشبه الليلة بالبارحة، ما أشبه اليوم بالبارحة، واليوم أصعب. الوضع مع السيسي أصعب. وساد مناخ لا يزدهر فيه إلا كل منافق وأفاق. وأصبح الشعار هو الطاعة والولاء قبل العلم والكفاءة. وانهارت القيم وهبط الإنتاج وارتفع صوت الغوغاء على كل شيء. تحس إن كلام مصطفى محمود بتصرف من المقدمة بتاعة الكواكبي بتاعة نهاية الأمم. وعاش عبد الناصر 20 عاما في ضجة إعلامية فارغة ومشاريع دعائية واشتراكية خائبة. ثم أفقنا على هزيمة تقسم الظهر، وعلى انهيار اقتصادي، وعلى 100,000 قتيل تحت رمال سيناء. لحد النهاردة بالله عليك الشعب يعرف كم واحد مات في سيناء في 67؟ كل حاجة مغيبة عن هذا الشعب تحت الحكم العسكري. كل عسكري يسلم أخوه العسكري عشان تفضل غطى المجاري مغطي على المجاري اللي هم عملوها في البلد، وما علمناه ما هو إلا قطرة من بحر. ثم أفاق على هزيمة تقسم الظهر، وعلى انهيار اقتصادي، وعلى 100,000 قتيل تحت رمال سيناء، وعتاد عسكري تحول إلى خردة، وضاعت البلد وضاع المواطن. عبد الناصر هزم في 48 في الفلوجة، وهزم في 54، وهزم في 56، وهزم في 67، وورطنا في حرب اليمن، وضيع سيناء، وحبس محمد نجيب لأنه قال نرجع للثكنات ونسلم السلطة للمدنيين. لغى المجالس النيابية وألغى الأحزاب، ودمر الديمقراطية التي كانت تحاسب الملك وتمنع منه مجرد السلفة البنكية. في مصر كانت أحزاب ديمقراطية بجد، كانت تحاسب الملك وتمنع عنه مجرد السلفة البنكية. ضيع الغطاء الذهبي للجنيه المصري، وضيع الاقتصاد المصري، وأهدر 85% من الأرض التي كانت تحت التاج الملكي لملك مصر. وبعد أن كان المواطن المصري يركب الطائرة أو السفينة لأي مكان بالعالم بدون تأشيرة مسبقة، أصبح المواطن المصري فئة دنيا
شكل المحكمة الدستورية في مصر لأول مرة عشان تفصل له القوانين على مزاجه. استلم مصر وهي دائنة لدول عظمى وسلمها خرابة مدانة لرعاع الأمم. والله كأنه بيحكي ملمح مصطفى محمود الله يرحمه من اللي عامله السيسي دلوقتي. وبعد أن كان الشعب المصري يعمل عنده الإيطالي واليوناني كأجير، أصبحنا عمال عند الهنا وهناك. وخريج المؤهلات العليا ليس معترف بشهادتهم العليا بعد أن كانت جامعات مصر في أول 50 جامعة في العالم، مش أول 500 جامعة، كان أول 50 جامعة في العالم. بعد أن كان أبناء الجناينية والعرض حلجية والحلاقين وعامة الشعب يصلون لأعلى المناصب بجهودهم وعلمهم بدون محسوبية. أسس لكل ما هو فاسد في مصر في عهده لمن لهم الولاء والطاعة على حساب العلم والأمانة والكفاءة. مصطفى محمود الإسلام السياسي في مصر ينقل عنه إيمان البحر درويش في لحظة بيصدح فيها بالحق أو جزء من الحق. قال لهم محدش هيقدر يرد عليا لأنكم جبنات، محدش يقدر يعلق لأنكم جبنات ومرعوبين. اتكلم على عبد الناصر وعلى مصطفى محمود وعلى كتاب الإسلام السياسي. هل تتخيلوا الفجر وصل لإيه؟ دكتور مصطفى محمود رحمه الله بما كتبوا عن جمال عبد الناصر من المؤكد أنه تم عقابه بطريقة أو أخرى، وتحمل ذلك لأنه يعلم أن قول الحق أفضل الجهاد عند الله، فجزاه الله خير الجزاء. فإذا بي أجد أحد أنصار عبد الناصر يتهمني وكأني أنا من ادعى كذبا وزورا وبهتانا أمور غير صحيحة، رغم أني لم أعلم بتلك الحقائق طوال حياتي إلا من خلال الدكتور مصطفى محمود رحمة الله عليه. وكنت من المخدوعين كبقية الشعب كله، وكنا مصدقين ما يذيع الإعلام، وكنا مصدقين ما يذيع الإعلام. يا نهار أبيض، قلت لك كلنا كنا هذا الرجل. ومن المؤكد الفرق واضح بين هذا الرجل الصادق وبين كل من ذكرهم بالحقائق التي عجز عن ذكرها الكثيرون من عبدة الحكام والطغاة، وهم الآن بين يدي الرحمن. فهنيئا للصادقين والصالحين وبئسا لكل الطغاة والظالمين. إيمان البحر درويش. طبعا الحملة مش محتاجة أقول لك، مش هقول لك خبر جديد إنه إخوان أصبح الحكاية يعني لا تقبل أي جدل في مصر. أول لما حد يتكلم ينتقد أي حاجة، فبالك سد النهضة، أي حد يبتدي يعارض، أي حد يقول جزء من الحقيقة يقولوا عليه إخوان فورا. اللي بالك ده مش مقصود بس لشيطنة الإخوان. عشان كده قلت لك الأنظمة الفجرة، الأنظمة الدكتاتورية ما تقدرش تشيطن الكل. هي لازم تحط يافطة مشيطنة عشان تقول إن الكل كويسين، بس اليافطة دي هي المشيطنة وهم بيحاربوها، وتحت تلك اليافطة يتحط فيها أي حاجة. ما يقدرش يقول إيه الإخوان خونة والاشتراكيين خونة والليبراليين خونة وكل اللي يقول حقيقة خونة، ما تنفعش. لازم يبقى فيه يافطة، فاليافطة هي الإخوان. فقام كتب بوست لما قالوا عليه إخوان بقى وشتموه وبتاع وكذا، قال فيه الخلاصة ردا على ما ينشرون من أكاذيب. طبعا هيقولوا إن إخوان كما أشاعوا من قبل رغم كل الإثباتات المسجلة صوتا وصورا، واعتراف أحد الإخوان على الهواء مباشرة أن عمرو خالد كان مكلفا باستقطاب المشاهير ونجح في استقطاب أبو تريكة وهادي خشبة، وفشل في استقطاب إيمان البحر درويش. أنا مش عارف مين المشاهير أحد الإخوان اللي قال كده على الهواء. ويكفيني فخرا ما نطقت به في عز حكم الإخوان في نقابة الصحفيين مع رانيا بدوي إيمان البحر درويش، وشير لهم كلام هو واضح إن هو هاجم فيه الإخوان. أنا والله ما شفته، صح؟ مع رانيا بدوي هاجم فيه الإخوان، قال لهم يعني، وموجود على صفحة إيمان البحر درويش لحد الآن إن هو بيتكلم عليها. الحقيقة إيمان آخر بوست كتبه كان فيه الزبدة. احنا نحب الزبدة صح، والخلاصة، وكل اللي قاله أشهد الله أشهد قدام حضراتكم على الهواء إنه جزء من الحقيقة وليس كل الحقيقة.
فين غيرتكم على شرف وتاريخ بلدكم؟ بص بيلخص لهم الحكايه بقى. رئيس الجمهوريه يهدد ويتوعد اثيوبيا بضرب السد لو نقطه واحده نقصت من النيل، قلنا الله اكبر، ويقوم بمناورات حماة النيل، وفرحنا كلنا وقلنا اضرب يا ريس. وبعد كده تلاقي خبر اصدار قرارات الحكومه بالاهتمام بتحليه مياه البحر، وهذا معناه بكل بساطه ووضوح ان موضوع النيل انتهى، ما تفكروش فيه، واثيوبيا بتتريق على الرئيس وتهديداته. الا تشعرون بالغيره على بلدكم والخجل من هذا الموقف المخزي، ونحن نمتلك اعظم جيش في افريقيا والمنطقه العربيه، وبيتريقوا والكل بيتريق على تهديدات ضرب السد؟ فكيف يكون هناك مناورات حماة النيل ويصدر قرار بهذا الشكل الذي ينفي الموقف الذي اشدنا به؟ قسما بالله ثلاثة بالله العظيم، الموت اهون ان احنا نعيش في هذا الذل والهوان. مفيش غيره على شرف وتاريخ هذه البلد، وزعلانين قوي من الحقيقه شديده الوضوح. بقينا بياعين كلام كله في البلاموطي على راي الاسكندرانيه، وانهشوا في لحم الرجل الوحيد اللي نطق بالحق حبا وغيره على بلده وكرامتها. ما كان الرجل سوى كلمه وشرف الله هو الكلمه. مقدمه بتاعت مسرحيه الحسين شهيدا اللي كنت عملتها لحضراتكم مقدمه. وما كان الرجل سوى الكلمه وشرف الله هو الكلمه. ده إيمان البحر درويش حكى جزء من الحقيقة، وانفعل على كل اللجان الإلكترونية والدول الإلكتروني والمواقع اللي دخلت تشتمه، وادي التلفزيونات كلها بتشتمه، والبرامج اللي وكأنها توكشو. ربنا يسلمه من كل شر ويثبته. اللهم ثبت قلوبنا على الحق. وفي سد النهضة برضو المهندس الاستشاري ممدوح حمزة كان ليه تصريحات مهمة عن مين اللي عايز يدمر مصر بسد النهضة. إن دائما وأبدا أي عدو لمصر عبر التاريخ كان دايما يلجأ لمياه النيل، لأنه يعلم جيدا مصر بدون مياه النيل ضعيفة جدا، بل هو تحويلها لحالة موت. فحصل عبر التاريخ، وقلتها بالتفصيل كذا مرة، يروح لملوك الحبشة، امبراطور الحبشة غير مجرى النيل. كان آخر محاولة سنة 35 36 عملوها طلاينة، اللي هم بيبنوا السد بالمناسبة. الأعداء أو الطرف الثالث اللي بيزق الأيام دي أثيوبيا هي الصهيونية العالمية. حد يقول لي ليه الصهيونية العالمية؟ لأن عارفين كويس جدا العدو الرئيسي لإسرائيل هي مصر. مهما قلنا بقى سلام دافئ وكلام، ما بياكلوش من الكلام ده. هم عارفين كويس جدا، شعب مصر، مثقفين مصر، عقيدة جيش مصر الدفينة، وهم عارفين دخلوا معانا 4 حروب، وعارفين ان في طار بايت، في جنود مصريين تم دفنهم احياء، هم عارفين. الاعداء. ممدوح حمزة تساءل تساؤلات منطقية جدا، انا بزعم ان نسبة كبيرة من الشعب بيسألها لنفسه بس في السر. ذو القربى اللي راحوا استثمروا واخذوا اراضي وياخدوا اراضي وهتتروي بميتنا اللي لو اتروت من الخزان. والثالث هو البنك الدولي وصندوق الدولي اللي هو اساسا غير طبيعه السد من 14 ل 74، ولا بقول لكم هو 94 مش 74. ذو القربى اللي راحوا استثمروا مصر النهارده طبعا اعلنت زي ما قلت فشل المفاوضات اللي كانت تحت رعايه الاتحاد الافريقي. نعود تاني للانجازات كنت بكلمكم عنها من شويه، اللي هي مدينه الاثاث اللي قال لك في ديسمبر 2019 انها اتكلفت اكتر من 3 مليار ونص. الرئيس يفتتح مدينه الاثاث بدمياط والتي تكلفت 3 مليار ونص. افتتح خلاص، ومعاه المسؤولين والمسؤولات، وراه مصطفى مدبولي الحرامي والقصه كلها، وعملنا مدينه الاساس 3.5 مليار. مبروك على الضمايطه، الف مبروك. ماشي يا عم، ووزعنا شربات وعملنا كل حاجه ما مش عايز اقول لك يعني. الله يبارك فيكم جميعا. المهم للاسف دي كانت لقطه. فاكر لما عملنا مدينه الدواء؟ قلت لك الحكايه هي مش الحكايه انك بتبني المدينه وعملت المدينه وصرفت عليها، الحكايه قرار سياسي وانت لا تملك منه اي شيء.
قال لي الدواء ده احنا بنصنع في الدواء. فاكر ارجوك ارجع للموضوع ده. فاكر الدواء؟ المهم الحكايه كلها عباره عن لقطات، وقلت لك القصه كلها مش حكايه انك تعمل مدينه وطوب واراضي وخلاص وبتاع، ما احنا بنبني جامعات وبنبني بتاع وقصه. الحكايه انك توفر امكانيات بجد للناس دي عشان تشتغل. انت بعد ما عمت الدولار وفرضت ضرائب باهظه على كل حاجه في المدخلات بتاعه الاثاث وضرائب قيمه مضافه وضرائب مش عارف ايه، الاساس المصري بقى سعره اكتر من المستورد بكتير من المستورد، فدمرت صناعه الاثاث. مدينه دمياط اتدمرت، وحكيت على الموضوع ده اكتر من مره. الناس فعلا او اللي باقي من حيلهم بيصرخوا بيه. دي ست دمياطيه بتصرخ وبتقول، بتحكي عن العيشه. السلام عليكم. انا النهارده طالعه اتكلم عن موضوع البيوت اللي اتقفلت وان احنا ما عدناش لاقيين ناكل. احنا اتكلمنا كتير والناس اتكلمت كتير، بس للاسف كله كلام مفيش حل. انا دلوقتي جوزي قيمجي وقاعد مفيش شغل، ولادي نجارين وقاعدين مفيش شغل. طيب انا ابني عنده 28 سنه وابن التاني عنده 26 سنه وما عملش حاجه وما عندوش شقه، لان احنا ساكنين بالايجار. كل ما يروح يتقدم لواحد تقول له لا انت ما عندكش شقه ما تلزمنيش. لما الناس النجارين والناس الاسترجيه والناس كل فئه النجاره دي لما قفلوا الورش، احنا هنعيش منين؟ احنا لا عندنا مصدر ولا بنعرف. الوقت الورشه بتقلب قهوجيه، النجار بيروح يبيع خضار، الستات خرجت تشتغل، راحت المصانع تشتغل ب 1200 جنيه، بتصحى من الساعه 6 بترجع بيتها الساعه 5 عشان 1400 جنيه. طيب النواب مجلس الشعب، انتوا عملتوا لنا ايه؟ بلد دمياط دي كلها صنايعيه، ما نعرفش نشتغل غير شغله الصناعه اللي هي شغله النجاره. طب هتوجدوا لنا شغل تاني؟ اما يكون واحد عنده 60 سنه او 64 وكان اسطى قيمجي قد الدنيا، الوقت ما عادش يلاقي ياكل عياله، ما عادش عارفه ادفع ايجار، ما عادش عارفه ادفع ميه ولا ادفع غاز ولا ادفع نور. هنعمل ايه؟ احنا هنسرق؟ السلام عليكم. انا النهارده طالعه اتكلم عن موضوع البيوت اللي اتقفلت وان احنا ما عدناش لاقيين ناكل. احنا اتكلمنا كتير والناس اتكلمت كتير، بس للاسف كله كلام. هي بتحكي جزء من الحقيقه. كان مش تعمل مدينه وبتاع واصل 3.5 مليار. دمياط كانوا محتاجين ايد مساعده بسيطه جدا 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 عشان يبقوا من اهم 3 مدن لصناعه الاثاث في العالم. كل ده اتدمر، زي ما الصيادين اتدمروا وزي ما كل حاجه اتحطيت ايدك عليها اتدمرت. الوضع كارثي، الحقيقه الوضع كارثي. واهل دمياط على سبيل الخصوص وضعهم كارثي فعلا، لان الصناعه اتدمرت. الاساس الدمياطي بقى اغلى من التركي والصيني، وفي اساس نتيجه تلك التكاليف اغلى من الايطالي. مش بمزاجه، ان هم ما استوحشوش ولا حبوا يعملوا كده، لان لا دراسه ولا علم ولا فهلوه ولا دراسات جدوى. اهل دمياط نفسهم يعيشوا ويلاقوا حل. احنا عايزين حل، مش عايزين كلام. احنا عرفنا كلام. احنا بننتخب الناس اعضاء مجلس الشعب على اساس ان هم لما يكون في مشكله يحلوا لنا المشكله. اجي اتكلم حد يقول لك يا ستي ما الناس كلها عارفه مشكله دمياط بس ما حدش بيتكلم. طب الناس عارفه مشكله دمياط وما حدش بيتكلم. طب احنا بنتكلم اهو. احنا بنموت بالبطيء. احنا ما عدناش لاقيين ناكل. هنعمل ايه؟ معظم الستات، في ستات مش كويس، اضطرتها ظروف تمشي مش كويس، بس احنا ما نعرفش نمشي مش كويس. احنا اتربينا على الاخلاق. احنا هنعمل ايه؟ انا ليا كلام مع اهل دمياط. ايه بتوع دمياط؟ ما عندكمش حل؟ هي الناس بطلت تحلم ولا ايه؟ الناس بطلت تحلم؟ انا بتكلم جد والله. الناس بطلت تحلم وتجري على حلمها. ايه ده؟ احنا عايزين حل، مش عايزين كلام. احنا عرفنا كلام. احنا بننتخب الناس
اعضاء مجلس الشعب على اساس ان هم لما يكون في مشكله يحلوا لنا المشكله. اجي اتكلم حد يقول لك يا ستي ما الناس كلها عارفه مشكله دمياط بس ما حدش بيتكلم. طب الناس عارفه مشكله دمياط وما حدش بيتكلم. طب احنا بنتكلم اهو. احنا بنموت بالبطيء. احنا بنموت بالبطيء. احنا ما عدناش لاقيين ناكل. هنعمل ايه؟ معظم الستات في أهل دمياط زي ناس كتيرة جدا جدا في صناعات كتيرة جدا اتدمرت في البلد بيموتوا بالبطيء. بيموتوا بالبطيء. الست دي بتحكي عن جزء صغير من الكارثة اللي بيعيشها الضمايطة. عايزين حد عنده ضمير ينقل الصورة صح. يا ريس مدينة الأساس اللي صرف عليها ملايين دي عبارة عن خرسانات وطوب هناك. مفيش لا شغل ولا مشغلة. إن كان في واحد بيشتغل ده ما شاء الله لأنه هو ما شاء الله واصل معاه فلوس. لما بتروح تقول له يا حاج اجي اشتغل عندك يقول لك أنا آسف أنا عندي عمالة كفاية. طيب أنت كنت عامل مدينة الأساس مش عشان تفتح لها مجالات إن الشباب دلوقتي يشتغلوا؟ إن الناس دي تشتغل؟ طب أنت عملت إيه؟ المدينة اتبلد ما في اشتغلتش. ما فيش حد اشتغل يا ريس. ما حدش اشتغل. دي خرابة ساكنها خرابة ساكنها الكلاب هناك على الطريق. ورشنا بقت قهاوي وعمالنا بقوا قاعدين على القهاوي طول النهار شغلتهم يشربوا شاي وشكك. الانسان هنا الغني بقى غني واللي كان وسط بقى تحت الارض. الناس كلها بقت اصبحت معدمة. احنا ما حدش بيتكلم بصوتنا. ما حدش بيتكلم بصوتنا. ما حدش بيقول الحقيقة. كل واحد بيزيف الحقيقة. أنا في كل سنة بنبقى في تدهور قبل السنة اللي قبلها. يعني احنا دلوقتي بقالنا حوالي 7-8 سنين تدهور كامل. تدهور كامل. السنة دي تعتبر سنة انعدام خلاص. ما عادش في دخل. ما عادش في دخل في دمياط. قسما بالله مصالح كبيرة وريش كبيرة قفلت وسرحت العمال. عايزين صناعة الأساس اتدمرت في دمياط. إذا كنتش عارف أدينه قلت بقول لك للمرة الألف. للمرة الألف. زي ما حاجات كتيرة جدا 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 اللي هي سيطر عليها الجيش ما بقاش فيه مش سايب لأي حد أي منفذ إنه يشتغل بجد. معرفش أقول لك إيه دمياط الحقوها ولا ما تلحقوهاش ولا إيه اللي هتلحقوه. من ضمن الانجازات برضو بان احنا في ايام الانجازات النهارده مواطن اتقتل في السجن. اتقتل في السجن بالاهمال البطيء. القتل البطيء تسبب في وفاة المعتقل سيد نصار البالغ من العمر 55 عاما. وفق ما وثقته نحن نسجل المعتقل كان محتجز في سجن شبين الكوم واصيب بانزلاق غضروفي ثم ورم نتيجة الاهمال الطبي ادى الى وفاته. من سكان محافظة المنوفية وأب ال5 أبناء. حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمه ويتولى ولاده برحمته ويصبر زوجته وأمه وأهله وكل حبايبه. احتسبوا شهيدا. كل يوم واحد يموت في السجن. محدش بيسأل ولا حد بيتابع. حسبنا الله ونعم الوكيل.